بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا شباب، كيفكم؟ إن شاء الله طيبين. اليوم عدنا إليكم بفيديو جديد بعد غياب لفترة طويلة. حنتكلم عن تطبيق مميز للناس اللي تستخدم سماعات الأذن في ألعاب الفيديو والألعاب على الموبايل. طيب يا جماعة، عندنا انت وبالأخص الناس اللي بتلعب لعبة ببجي موبايل، لازم الصوت لما يكون على يمينك تسمح بالسماعة اليمين، ولما يكون الزول على يسارك تسمح بالسماعة اليسار. عندنا مشكلة في بعض السماعات بتجي من الشركة، بيكون في تبديل بين الصوت السماعة اليمين واليسار. طيب، حل المشكلة بسيط يا جماعة. بتقوم تدخل على جوجل بلاي أو تدخل على عن طريق تطبيق جوجل كروم، تدخل على موقع اب داون وبتنزل التطبيق ده اللي هو اسمه ساوند اسيستنت. عندنا التطبيق ده وهو تطبيق ممتاز بجد يعني يا شباب. بعد ما قمت وحملت التطبيق من الانترنت، تقوم تفتح التطبيق بيفتح معاك بالطريقة دي، تنزل تحت لحد آخر حاجة بتلقى الضبط المتقدم. تدخل على الضبط المتقدم، بتلقى الحتة دي هنا تبديل بين مخرجي صوت الاستوديو. يعني انت لما سمعتك الصوت بتاعها ما في مكانه، تقوم تفعل الزر ده كده. كده السماعة بترجع تشتغل معاك، اليمين يمين والشمال شمال. دمتم بخير يا شباب، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. تسلموا.